Voilà، انا لقيت بلي راه صيفطوا ليا الكود. انا غادي نديرو هنايا في بلاصة code de vérification. غنكليكي على vérifier le code secret et voilà. كما كتلاحظوا، فانا راني تمكنت من الولوج للموقع او للحساب ديالي على الموقع الجديد ديال la CNOPS. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، كنتمنى أنه تكونوا في أحسن الأحوال. إذا اليوم فيديو جديد، دائما مع الجديد فيما يتعلق بالصندوق الوطني لمنظمات الاحتياط الاجتماعي. إذا ولات طريقة جديدة للتمكن من الولوج الحساب ديالنا على الموقع ديال la CNOPS. اذا حنا كنعرفوا الطريقة السابقة واللي شفناها في واحد المجموعة ديال الفيديوهات، انه كانت كتم بسهوله، كندخلوا ال numéro ديال la carte nationale او ال numéro d'immatriculation، كنديروا ال mot de passe، صافي تتمكن من الولوج. اذا دابا ولات اجراءات جديده. اذا بالنظر للمخاطر اللي ولات دابا المتعلقة بال piratage او القرصنه، سواء في المغرب او في باقي دول العالم، لان هذه الظاهرة ديال القرصنة فهي ظاهره او مشكلة عالميه. وبالتالي فهاد الاجراءات هادو اللي كيديروهم واحد المجموعة ديال الادارات او المؤسسات، اذا بغرض الحماية ديال المعطيات ديالهم والمعطيات الشخصية الموظفين ديالهم، فهي بادره طيبه. اذا غندخلوا للصميم ديال الموضوع. اذا هنا une fois كتدخل الموقع ديال la CNOPS، فكيخرج لك هذا le message هذا. اذا nouvelles règles d'authentification pour les services en ligne. اذا هنا اجراءات جديدة باش تمكن من الولوج للحساب ديالك. اذا dans le cadre de notre engagement continu à protéger vos données personnelles et à renforcer la sécurité du site web, la CNOPS vous annonce la reprise de ses services en ligne avec une nouvelle règle d'authentification qui consiste à. هنا إجراء جديد للتمكن من الولوج للحساب ديالنا. اشنو هو غيكون في هذا الاجراء هذا؟ اذا اولا saisir votre numéro ديال CIN ou d'immatriculation et votre mot de passe. اذا هنا العملية الاولى هي ديك اللي كنا كنديرو سابقا، كنديرو ال numéro ديال la carte nationale اولا numéro d'immatriculation وكنديرو le mot de passe، ومن بعد saisir le code de vérification envoyé sur votre adresse email. À chaque ouverture de session, vous recevrez un code unique sur votre email. Ce code devra être saisi pour accéder au service en ligne. إذن هنا من بعد ما كندخلوا ال numéro ديال la carte او ال numéro d'immatriculation، ال mot de passe، فكيصيفطوا ليه واحد ال mot de passe، نقدروا نسميوه mot de passe ولا un code de vérification، كيصيفطوه ليا l'email ديالي، l'email اللي انا كنت درتو ليهم في المرحلة الاولى ملي يلاه كنت باغي ندخل اول مرة للموقع ديال la CNOPS. اذا كيصيفطوا لي هذاك le code de vérification في l'email ديالي، فكندخل l'email ديالي وكناخذ هذاك le code وكنديروه في المكان المخصص له، كيف ما غادي نشوفوا دابا على المباشر. اذا انا غادي نفيرمي هاد ال message هذا وغادي نمشيو نديرو هاد العملية هذه باش نشوفوها جماعة كيفاش كتم، وكذلك باش مجموعة من الإخوة والأخوات اللي مازال ما تمكنوش اصلا من الولوج للموقع. اذا مجموعة من الاخوة والاخوات راه مازال تيشككوا، تيقول لك الموقع راه مازال ما خدامش اصلا. اذا انا راه درت فيديوهات كثيرة اللي كنشرح فيها الطريقة ديال الولوج، وديما راه الولوج يتم بطريقة سلسه. فمع الاخوة والاخوات اللي مازال ما تمكنوش من الولوج ولا اللي عندهم شي مشكل، فإلا يراجعوا الفيديوهات المتواجدة بالقناه، فراه غادي يلقاو اجابه على جميع التساؤلات والمشاكل ديالهم. اذا هنا غادي نديرو ال numéro ديال la carte d'immatriculation ولا ال numéro ديال la carte nationale. وهنا غنديرو ال mot de passe وغنكليكيو على connexion. اذا هنا كيف ما كتلاحظوا معايا، هاد العملية هذه ما كانتش من قبل. اشنو هو تيقولوا لي هنايا؟ un code de vérification OTP a été envoyé à votre adresse email déjà fournie. وهنا تيعطيوك، ما كيكتبوش لك كاملة l'adresse email، ولكن انت راه انطلاقا من الحروف. اللي عاطينك هنا تيبان لك مثلا الا كانوا عندك plusieurs adresses email، كتعرف فين هي اللي انت راك déjà دخلتي ليهم. اذا هنا تيديروا لك اشاره على l'adresse email. شنو تيقولوا ليا؟ Veuillez vous assurer que votre boîte email n'est pas pleine afin de pouvoir recevoir nos messages. Temps restant avant l'expiration du code 28 دقيقة 21 ثانية. يعني هنا تيعطوك واحد تقريبا نقولوا 30 دقيقة باش دير هذاك le code de vérification. اذا هنا كتمشي كتشوف ال boîte email ديالك. اذا انا غادي نشوف l'email ديالي، انا غنشوف هنايا في التليفون. اذا voilà، انا لقيت بلي راه صيفطوا ليا الكود، انا غادي نديرو هنايا في بلاصة code de vérification. وغنزل شويه هنا وغنكليكي على vérifier le code secret. Et voilà، كما كتلاحظوا فانا راني تمكنت من الولوج للموقع او الحساب ديالي على الموقع الجديد ديال la CNOPS. اذا هذه هي الطريقه كيفاش زعما le plus اللي تزاد بالنسبه لهذه الطريقه الجديده، واللي كما قلت الهدف منها وهو الحمايه ديال المعطيات الشخصيه ديال المنخرطين في الصندوق الوطني لمنظمه الاحتياط الاجتماعي من اي خطر ديال القرصنه او le piratage. الإخوة والأخوات، شكرا على حسن المتابعة، وموعدنا في فرصة قريبة إن شاء الله.